نقول لكم كلمة اللي هو ان شاء الله بكالوريا 2022، وشعارنا العلامة. ما سمعتهاش مليح، العلامة. وهذا هو الزلزال نتاع شعار 20 على 20 في ولاية المديه، وبارك الله فيكم وربي يحفظكم ان شاء الله.